رواد الأعمال اللي أغلبنا بنتمنى نعرف إيه سر الأفكار الملهمة العبقرية اللي بتوصلهم يحققوا كل الثروات الضخمة دي. إيه السر ورا كل الأفكار المبدعة اللي بتجيلهم بتخليهم يفكروا في أفكار مختلفة عن باقي الناس اللي بيكتفوا بمرتباتهم أو ما بيقدروش يوصلوا للثروات الضخمة دي كلها. ويا ترى القراءة ممكن تكون جزء من أفكارهم العبقرية الملهمة اللي بتخطر على بالهم بتخليهم يحققوا كل الإبداع ده؟ يعني ممكن تكون جزء من ثروتهم. فلو انت رائد اعمال او ماشي في الطريق ده او مهتم بالموضوع او ملكش في اي حاجة، تعال خد معانا فكرة. هشارك معاكم 9 كتب مهمة جدا لرواد الاعمال، والهمت كتير من رواد الاعمال انهم يوصلوا لكل الافكار والنجاحات والثروات الضخمة جدا. معاكم سميرة عبد الغني، ودي قناة اقرأ لي كتابا. يلا بينا نبدأ. في نفس الوقت اللي بعض الناس بيكتفوا بكم معلومة كده بالعافية من أي كتاب، في ناس تانية حرفيا بتستخدم قوة المعرفة لتغيير حياتها كلها. لو بصينا لأغلب المليارديرات وأصحاب الأعمال هنلاقي إن أغلبهم بيميلوا إن الكتب والقراءة تكون جزء مهم جدا من حياتهم، على الرغم ان في منهم كتير هم عمالقة في التكنولوجيا زي بيل جيتس مثلا، اللي حرفيا بيمنع اولاده تماما من استخدام التكنولوجيا، وفي المقابل بيجيب لهم كتب عشان يقروها. فخلينا نبدأ بأول كتاب. لاري بيج، وهو واحد من أكبر رواد أعمال الإنترنت والذكاء الاصطناعي، وشريك مؤسس للمحرك البحث الغني عن التعريف جوجل بالتعاون مع سيرجي براين، وده عام 1998. قرأ كتاب My Inventions The Autobiography of Nikola Tesla، واللي بيحكي الكتاب عن حياة المهندس وعالم الفيزياء نيكولا تسلا وهو عمره 12 سنة. وأكتر حاجة فهمها من كفاح تسلا ومن اللي فهمه من الكتاب إن أي عالم لازم يكون ملم كده ومدرك للجانب التجاري من العمل. بمعنى إيه الكلام ده؟ بمعنى إن أي فكرة عشان تنجح وتوصل محتاجة دعم. معنى كده إن الحرية المالية أو الدعم مهمة جدا لأي فكرة عشان توصل للعالم. ومن ضمن المواقف اللي أثرت فيه وخلته يبكي لما قرأ الكتاب هو إن المخترع العبقري تسلا اللي احنا عارفينه ما كانش موفق أبدا في الموضوع ده، وكانت نهايته صعبة جدا. وده بكل بساطة لأنه ولا لقى دعم ولا تمويل لكل اختراعاته وأفكاره، وده بالرغم من عبقرية اختراعاته اللي لحد الآن بنتكلم عنها. واللي نقدر نقول ان ده نفس السبب اللي خلى كتير من الناس يستغلوه ويسرقوا ابحاثه وكمان ينسبوها لنفسهم، ويمكن تكون كمان سبب نهايته الغامضة، واللي هنلاقي حلقة كاملة موجودة على القناة عن قصة نيكولا تسلا. هسيبها لكم في الرابط لو حابين تشوفوها. تاني شخصية وكتاب معانا هو مارك زوكربيرج، واللي اتكلم عن كتاب Creativity Inc. وطبعا مارك زوكربيرج هو المبرمج ورجل الأعمال الشاب اللي أسس فيسبوك وصاحب انستجرام وواتساب. قال في بوست كده نشره على الفيسبوك عام 2015 إنه بيحب يقرأ الكتب الجديدة اللي بتتكلم عن إزاي الأشخاص بيقدروا يبنوا شركات عظيمة، وإنه حرفيا بيستعين بالكتب دي عشان يقدر يوصل للأفكار الملهمة اللي بتسبب الابتكار. ومن أفضل الكتب اللي وصى بقراءتها كتاب الإبداع، التغلب على القوى غير المرئية التي تقف في طريق الإلهام الحقيقي، واللي اتنشر عام 2014. الكتاب ليه مؤلفين إيمي والاس وإدوين كاتمول، والأخير هو الشريك المؤسس لشركة الرسوم المتحركة المعروفة بيكسر. واللي لفت نظر مارك في الكتاب هو الفكرة اللي بتتكلم عن إدارة الإبداع وقصة تأسيس شركة بيكسر نفسها. من أهم عبارات الكتاب المؤثرة جدا في مارك زوكربيرج هي: لا تنتظر ظهور الأشياء قبل مشاركتها مع الآخرين، اعرض مبكرا واعرض كثيرا، ستكون الأفكار جميلة عندما نحققها، لكنها لن تكون جميلة دائما.
واللي اعتبر المتابعين إن أكبر دليل على تأثر مارك زوكربيرج بالكتاب هو العبارة اللي كتبها على المقر الرئيسي لشركة ميتا في كاليفورنيا: أن تفعل شيئا أفضل من انتظار الكمال. اللي أنا نفسي بعتبر العبارة دي مهمة جدا. أما تالت شخصية معانا فهو دايموند جون، واحد من أشهر رواد الأعمال، شخصية تلفزيونية معروفة جدا، كاتب، متحدث تحفيزي. الشخص ده هو مؤسس شركة الأزياء المعروفة فوبو. في واحد من البرامج اللي كان مستضاف فيها في 2018 وضح إن في 3 كتب حرفيا هم اللي غيروا حياته، والكتب دي طبعا غنية عن التعريف ومهمة جدا، واتعمل عن بعضها مراجعات على القناة، زي كتاب الأب الغني والأب الفقير لروبرت كيوساكي، وكتاب العادات السبع للأشخاص الأكثر فاعلية لستيفن كوفي. أما بقى الكتاب الثالث فهو Think and Grow Rich أو فكر وازدد ذكاء، والكتاب ده معمول عنه مراجعة على القناة، هسيب لكم الرابط لو حابين تشوفوه. أما رابع شخصية معانا فهو وارن بافيت، واحد من أشهر وأغنى رواد الأعمال في أمريكا. عمل استثمارات كتير جدا ذكية وقدر يحقق منها رؤوس أموال ملهاش حصر ولا عد. احنا طبعا مش بنحسد ولا حاجة لا سمح الله، احنا بس بنوصف الوضع ايه. في الفيلم الوثائقي اللي اتعمل عنه Becoming وارن بافيت قال انه حرفيا حفظ كتاب 1000 طريقة لكسب $1000، واللي بيتكلم عن حكايات عن تاجر التجزئة جيمس كاش بيني وغيره من أصحاب الأعمال الناجحين جدا. الكتاب ده بقى هيفيد جدا الناس اللي بتدور على طرق مبيعات قوية جدا واستثمار والفايدة المركبة، اللي بتهم ناس كتير في مجال الأعمال والتسويق، وإزاي تبيع كتير من المنتجات بشكل احترافي. وهو ده بالظبط اللي قاله كده نصا وارن بافيت في حواره مع مجلة فورتشن عام 1988. أما خامس شخصية هنتكلم عنها فهي إيما جريدي، واللي ما يعرفهاش هي بتعتبر أصغر مستثمرة وشريك مؤسس في شركة جود أمريكان جينز وغيرها من الشركات. في حوار ليها مع شبكة CNBC قالت إن واحد من أكتر الكتب المؤثرة اللي قرأتها في حياتها المهنية هو كتاب ما لا يعلمونك إياه في كلية هارفارد للأعمال. لو مهتم بإدارة الأعمال ونصائح عمالقة المديرين التنفيذيين ومندوب المبيعات، فالكتاب ده بيهديك بأسرار الصفقات الناجحة من تجارب عملية وحياتية للأشخاص دي. وضحت كمان إيما إن أكبر استفادة حصلت عليها من الكتاب هو الثقة ومهارات التفاوض لعقد الصفقات مع عملاء مهمين جدا بالنسبة لها. أما الشخصية السادسة معانا فهو مايكل بورتو، الشخصية اللي أفكارها حرفيا اتدرست في كل كليات الأعمال في العالم كله. مايكل بيوضح لنا قد إيه إن كتاب ذا ديب من أهم الكتب اللي أثرت في أفكاره، خصوصا بقى في فكرة المرونة في تغيير نظرتنا للأمور، لأن أبدا مفيش شيء مطلق. كتاب ذا ديب مهتم بفكرة الهدف، لأن كل ما كان هدفك يستحق الجهد المبذول، كل ما في اللحظة اللي هتحس فيها إنك فقدت الشغف وإنك عندك رغبة رهيبة في الرجوع والاستسلام، هتفكر وقتها وهتراجع نفسك إن الهدف اللي انت بتسعاله يستحق إنك تصمد وإنك تكمل وإنك تصر على الوصول لهدفك. طيب مثلا لو اكتشفت إن كل الطرق مسدودة وإن هدفي أو فكرتي محتاجة إعادة نظر، وقتها الكتاب هيقدم لك أفكار مختلفة تقدر توصل بيها لتحديد أفكارك ولملمة شتات نفسك للبدء مرة تانية. قد إيه أحيانا بيكون في ناس عندها أفكار جميلة جدا، لكن بيكتشفوا وهم ماشيين في طريقهم لتحقيق أفكارهم دي إنها كل الطرق مسدودة في وشهم، أو إن فكرتهم بينقصها حاجات كتير مش عارفين الغلط فين بالظبط، أو في ناس أصلا بتفشل في نص الطريق وما بتعرفش تكمل ويمكن بتخسر حاجات كتير. كل الأفكار دي إزاي نعرف امتى نكمل، امتى نوقف، امتى نعيد النظر؟ طب هنعيد النظر ازاي اصلا؟ طب هنتصرف ازاي؟ الكتاب بيناقش كل الافكار دي بطريقة منظمة وبطريقة بسيطة جدا اي حد يقدر يفهمها، وهي دي الميزة في الكتاب، انه بيوضح افكار كتير مهمة جدا لكن بطريقة بسيطة.
سابع شخصية معانا هي ميج ويتمان، سيدة أعمال تولت منصب الرئيسة التنفيذية لكتير من الشركات، وفي عام 2014 كانت على قائمة فوربس لأكتر السيدات تأثيرا في العالم كله. في مقابلة ليها وضحت إنها قدرت تنظم شركة HP كلها بمساعدة كتاب اللعب من أجل الفوز، كيف تنجح الاستراتيجية حقا. الكتاب ده بقى معمول لمنافسينك في العمل في نفس مجالك، لأنه بيقدم 5 أسئلة بتساعد أهم المديرين إزاي يقدروا يتفوقوا في أي منافسة ليهم مع القادة من نفس مجالهم. واللي نفس الأسئلة دي ساعدت كتير من العلامات التجارية زي أولاي، باونتيني، جيليت، حتى إنها ممكن تساعد كتير من الأشخاص في النجاح في حياتهم اليومية، مش شرط يكون في مجال ريادة الأعمال بس. من أهم الأفكار اللي قدرت تستفاد منها ميج من الكتاب هي فكرة المكان المناسب، البلدان، شرايح السوق المناسبة، المنتجات، وإمتى مهم إنك ما تدخلش المنافسة أصلا لأنك مش هتوصل لتحقيق الأرباح المطلوبة. كل الأفكار دي وغيرها ساعدتها وكانت معين ليها جدا في إنها تتخذ قرارات إدارية مهمة جدا في وقتها المظبوط. الحقيقة أنا كنت ناوية أكمل كتابين تاني لشخصيتين وكتابين مهمين برضو جدا، لكن طبعا عشان وقت الفيديو وعشان ظروف الفيديو اللي انتوا طبعا شايفينها وملاحظينها جدا انا مش هقدر اعمل كده. فعرفوني في التعليقات لو انتوا حابين نكمل، ممكن نزود فيديو كمان بيتكلم عن الجزء التاني عن نفس الموضوع. لو شايفين ان المحتوى مفيد وعجبكم ياريت شاركوه مع غيركم وتدعموه بلايك وكومنت جميل. ولو انت جديد معانا وبتشوفني لأول مرة اشترك في القناة عشان يوصلك كل الجديد اللي بينزل على القناة، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.